गुर्बत वुस्ता के नाम पर जवाद नकवी नाम का जो शख्स أيها السلفيين التكفيريين يا شيعة أبي سفيان يا أحراد آكلة الأجساد يا مفتخرين بجدكم يزيد اسمعوني جيدا نحن الشيعة علي بن أبي طالب وإخواننا أهل السنة يشاركون معنا نحن الشيعة علي بن أبي طالب نحن أشبال يعصم الله الغالب نحن أحفاد غالب كل غالب نحن أبناء المظهر العجب ننتظر لكلمتين من لسان السيد القائد المصدق ما بدنا إعلان الجهاد كلمتين بس والله لنقاتلنكم ولنذبحنكم ولنسلبنكم ونجري أنهارا من دمائكم ونبني حصونا